السلام عليكم خوتي les Algériens، ونقول لكم اليوم 18 جويليا 2015، اليوم الثاني من العيد. نقول لكم صحة عيدكم. والله بعد نريد رسالة للشباب الجزائري، بعد ما شفت la vidéo تاع شفت الإعلان في الانترنت مقتل 13 جندي من في عين الدفلة. والله ça fait mal au cœur، والله الإنسان يتأسف. نطلبوا لهم الرحمة إن شاء الله، وإن شاء الله يكونوا شهداء من شهداء واجب الوطني ومقدس، شهيد يعتبر شهيد في يوم ثاني من العيد. ونصبروا الأهالي تاعهم ونقول لهم الله يرحم ولادكم، وإن شاء الله ربي يحتسبهم من شهداء واجب الوطني. بعد هذا الشيء نشوفوا باللي أعداء الجزائر مازالهم يترصدوا بالجزائر. والله يا شباب الجزائر لازم تكون نتوما شوية تعاونونا بهذا الشيء، ما نطيحوش غير في ال criquetage، الحاجة اللي نكريكيتو برك في كلش، لا لا في الجيش، لا لا في كذا، لا لا في كذا. لازم هذا ال moment لازم نكونوا يد واحدة، لازم كاع نكونوا يد واحدة. انسان ما على والله ماني عارف، parce que الحاجة المهمة تاعنا واش هي الجزائر. ما لا ال président لا يديك لا يجيبك، ال problème تاعنا الجزائر. الجزائر والله في راهي مهدة. وانا قلت باللي بعد ما قلت باللي قضينا الارهاب، راهو مازالهم هذو حاشاكم حاشا قدركم الكلاب هذو مازالهم في الجزائر. Alors على هذيك اللي نقول لكم هذا ال message، même شوية شوية على بالنا بلي ضغوطات اجتماعية تاع الشعب الجزائري اللي تخليه ني ذاك الصبر تاعو يستنفذ ويبدا يسف الدولة ويبدا كذا. نعرف الشعب الجزائري، même الدولة ان شاء الله يا ربي يفهموا باللي يساعدوا هذا الشعب الجزائري، يساعدوا الشباب، والله يساعدوه من طرف خدمة، من طرف كلش. الظروف الاجتماعية لازم يريقليوها خاطر la situation elle est grave. انا d'après التحاليل تاعي والله la situation elle est grave، وراني خايف ولا تكون grave plus que ça. Bon حنا نديرو لهم التحدي، ماهوش مشكل، نديرو لهم التحدي ونورو لهم باللي الشعب الجزائري مازال واقف، والشباب الجزائري مازال واقف، ما يأش حتى القطرة التالية من الدم. Alors لازمنا نكونوا اتحاد، واتحاد فيه قوة، كما درنا اتحاد مع غردايا وقفنا معاهم وباش تحبس هذه النار الفتنة، كما نزيدو نوقفوا هذا ضد الإرهاب. مازال الإرهاب يترصد بينا. وواش حكيت لكم في la vidéo اللي فاتت، قلت لكم باللي ردوا بالكم باللي الإرهاب يترصد باش يدخل لك من جهة ليبيا، يدخل لك من جهة المالي، يدخل من كل مضرب. Alors ردوا بالنا. Alors c'est pour ça لازم نحنا نتحدوا والقوة تكون في كلمة تاع كاع نقولوا تحيا الجزائر، لازم نقولوها. ما كاش اللي يزيد يكريكيتي ولا كذا منا، خلينا هاد الصوالح نريقلوه مع دولتنا، ماهوش مشكل مهما كانت دولتنا نتفاهموا معاها. Mais الارهاب لازم نقضيو عليه بالوسائل، بالانترنت، لازم ترفيزيه، لازم ترفيزيه الارهاب باي طرق، لازم ترفيزيه خاطش حاجة c'est grave. والجزائر راهي في اللعب، ولازم حنا نديرو التحدي عبر الوسائل المتاحة لنا. وهما راهم يتصلوا، الارهاب راهو يشوف في les vidéos، يشوف في كلش، ويشوف في الصفحات تاع الفيسبوك تاع كاع الناس، كاع الناس واش صاري في الجزائر. Alors لازم نديرو التحدي، ولازم تكونوا intelligents شوية، لازم تكونوا اذكياء شوية، ويلا عاونونا. وراني مواطن كيما نتوما، وما مانيش حاب على الجزائر يكون فيها مشكلة واحدة اخرى، وعانينا من ويلات الارهاب، وماذا بيا ما يكونش الارهاب. هادو عسكر خاوتنا، وهادو الجدرميه خاوتنا، وهادو la police خاوتنا، وهادو ولا les Algériens كاع خاوه بعضهم بعض. نخلو الخلافات نهار واحد اخر ولا عام واحد اخر، ويلا ننتبهوا واش راهو صاير من جهتنا. Alors حنا الارهاب لازم نديرو له تحدي واحد اخر، نضربوه في عقر دارو. هذه هي المهم. السلام عليكم.